راني سبورتي، ربي يطول في عمرك باش تخدم الوالده، هذا ما كان. حاجه اخرى ما في عندك تخدم الوالده، كي خادم الوالده والوليه تاع الوالده، شوف والله ما يخاف ربي، شوف يبارك له في كل حاجه. لانه نقول لك علاش هو فضل الوالده على كلش، هو معاها ورفدها وقاعد معاها وتحبها، وهذا اللي يخدم والديه. نقول لك حاجه ما هي الفائده، ما هذه هي الفائده. الله يحفظك ان شاء الله، ان شاء الله ربي يسترك ويحفظك ان شاء الله يا ربي. ورحنا كبار اليوم، ما بقينا الا الانسان شويه يرجع ربي سبحانه عز وجل ويجبد الفرامه ويستنى. الله غالب، هذه سيدي الله يحفظك ويبارك فيك ان شاء الله. التاج الله يرحمه، الله يرحمه خونا وحبيبنا ونعرفوه ويسمونا خير، الله يرحمه والله يرحم كاع اموات المسلمين ان شاء الله يا ربي. سعلي الله يبارك فيك، الله يحفظ لك الوليدات، الله يبارك فيك ان شاء الله. انت تحب المجاهدين ودائما معنا، الله يخليك كيما ان شاء الله، يبارك لك في المركب ويدير به الخير وان شاء الله رب العالمين يشافينا ويشافيك ويعافي كاع المسؤول، يبارك في الزوجه ويبارك في البنيات، ربي يحفظك، ربي يحفظك ان شاء الله ويبارك فيك. سي محمد خليفه الله يبارك فيك، الله يحفظك ان شاء الله، يخليك الوالده ان شاء الله، يبارك لك الوليدات ان شاء الله، وربي يحفظك ويحفظنا كاع اجمعين ان شاء الله، وربي يسهل في يعني فيما نويتم من الخير والحلال ان شاء الله يا ربي.